السلام عليكم متتبعي قناة عالم إيمان وسارة، ومرحبا بكم دائما في فيديو جديد على قناتنا وقناتكم عالم إيمان وسارة. كيف ما كتشوفوا اليوم فيديو جديد، شقة جديدة للبيع، أكيد زوينة مصلوحة مزيان، في حي قريب لكل شيء، جميع المرافق العمومية والخصوصية أحداك. قبل ما نبداو الفيديو ديال اليوم نبغي نقول لكم اي واحد عنده شقة باغي يبيعها اولا باغي يتنازل عليها، كذلك محل تجاري باغي يبيعه ولا باغي يتنازل عليه، اولا شقه للرهن ولا للكراء، يتواصل معايا في هذا الرقم هذا 06 79 41 16 15. حنا كنديروا اشهار للشقق وما كيكون غير الخير ان شاء الله باذن الله تعالى. ان شاء الله كل واحد كيتقضى المراد ديالو، سواء اللي باغي يشري سواء اللي باغي يبيع. يكفي فقط انكم تدعمونا باشتراكاتكم للقناة، كذلك les likes ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائدة وحتى هما يستافدوا. وان شاء الله اي واحد كيقلب على شقه الاحلام ديالو يلقاها في قناة عالم ايمان وسارة. راه بالدعم ديالكم كتحفزونا اننا نقلبوا لكم على شقق جداد وما حسن ان شاء الله يا ربي. نشوفوا المتطلبات ديالكم عبر التعاليق ونبحثوا عليها، كنبذلوا واحد المجهود كبير باش نرضيوكم، نتوما هما الكل في الكل طبعا. وكل واحد كيف ما قلت لكم غنلقاو ليه شقه الاحلام ديالو، علاش لا. نبداو على بركة الله، ندخلوا في التفاصيل ديال الفيديو. كيف ما كتشوفوا هاد الشقة هادي جات في هاد الزنيقه هادي، جات في سيدي مومن جديد، حي الدومه، اقامه نور سيتي. هادو ماشي شقق ديال السكن الاقتصادي، هادو شقق السكن المتوسط. هنايا الدخلة ديال l'étage، كاين الباب، هذا هو الدخلة ديال الباب. صراحة الشقة مصلوحه غزاله تبارك الله، مصلوحه كاملة مفينيه، ما تحتاجش نهائيا الاصلاح. يعني اللي غادي يشريها غادي يشد فراشو يدخلو ويتوكل على الله. ها نتوما كيف ما كتشوفوا في الفيديو ما يحتاجش نهائيا الاصلاح، لا من ناحية القبص، صباغه، زليج، اي حاجة مصلوحه كاملة تبارك الله. هاد الاقامة هادي ديال نور سيتي، اقامه محروسه بالليل وبالنهار، كاين فيها حتى ال parking، قريب ليها la piscine تابع نور سيتي. جات هاد الشقة هادي في الطابق الرابع، قريبه من المدارس privé وعموميين. فيها تبارك الله 72 متر، كبيرة تبارك الله، مازالين غتشوفوها. هنايا غير الصالون، اكيد غادي تعجبكم هاد الشقة، مازال ما دخلناش في التفاصيل اكثر عليها. شوفوا غير المرح، الضواو، الصباغه، يعني مصلوحه من جميع الجوانب. كيف ما قلت لكم اللي غادي ياخذها اولا اللي غتكون النصيب ديالو ما يحتاجش نهائيا اصلاحها. كاين هنايا واحد الكليسه، كنعتذر على التصوير، غير هاد ال partie اللي باينة هكا. كيف ما قلت لكم هاد الشقة هادي في السكن المتوسط، ماشي سكن اقتصادي. بزاف منكم كيبغيوني نوضح ليهم يعني اي شقه واش سكن اقتصادي ولا لا. هنا كاين واحد البيت اخر تبارك الله على مولات الاصلاحات، انا كنقولها لها la finition زوينة، اصلاح زوين وذوقها حتى هو زوين. كيف ما قلت لكم هاد الشقة جات في سيدي مومن جديد، اقامه نور سيتي. تبارك الله المساحة ديالها 72 متر. بالنسبة للثمن كتقول فيها مولاتها 52 مليون قابل للتفاوض، 52 مليون قابله للتفاوض. اللي مهتم بهاد الشقة هادي باغي يعرف تفاصيل اكثر عليها يتواصل معايا في هذا الرقم هذا 06 79 41 16 15، اولا حتى اللي باغي يجي يشوفها مرحبا والف مرحبا. كيف ما قلت لكم جات في اقامه محروسه سميتها نور سيتي، اقامه محروسه ليل ونهار، فيها parking. جات هاد الشقة هادي في الطابق الرابع، السكن المتوسط، قريبه لجميع المرافق العمومية والخصوصيه، حداك حتى مدارس بالنسبة للناس اللي عندهم وليدات، مدارس privé، مدارس عموميه، يعني كل شيء قريب ليك، جميع وسائل النقل. حتى هما كاينين. اي حاجة بغيتيها حداك. هنا الزنيقه اللي كاينه فيها هاد الدار هادي. هنا غادي نخرجوا من البيت. شوفوا تبارك الله الاصلاحات زوينة زوينة بزاف. سعدات هذا اللي غادي ياخذها. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديال اليوم les likes ديالكم. لاول مرة يشوف قناة عالم ايمان وسارة تدخل تشترك، راه كل فيديو غتشوفوه غتخرج بافاده ان شاء الله. تشتركوا في القناة اولا تضغطوا على الزر الاحمر اللي تحت من الفيديو. les likes ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش حتى هما يستافدوا ويلقاو شقه الاحلام ديالهم. علاش لا. هنا كندخلوا لبيت النعاس، تبارك الله حتى هو مصلوح كيف ما قلت لكم، الدار كاملة مصلوحه. هنايا البيت كيف ما قلت لكم سابقا، المساحة 72 متر، ثمن 52 مليون، قابل للتفاوض ولا قابل النقاش. اللي مهتم بهاد الشقة هادي او لا باغي يشوفها او لا باغي يعرف التفاصيل اكثر عليها يتواصل معايا في هذا الرقم هذا 06 79 41 16 15. الدار راه مشمشه مهويه. نبغي ضروري نعرف الراي ديالكم في التعاليق. كيف ما قلت لكم سابقا الراي ديالكم كيهمني طبعا، وكل تعليق كنجاوب عليه واحد بواحد. كذلك كنشوف متطلبات ديالكم عبر التعاليق والشقق اللي بغيتوني نبحث عليهم جداد ان شاء الله. هنا نشوفوا الكوزينة، كوزينه تبارك الله حتى هي la cuisine équipée، يعني مصلوحه فينيا صراحة زوينة. المساحة حتى هي كبيرة زوينة زوينة، الدار كتحمق. شوفوا المرح حتى هو. هنايا toilette و douche اعزكم الله. مولاتها ما ساخياش بها مسكينه، ولكن الظروف انتقال لمدينة اخرى هذاك الشيء علاش باغا تبيعها. الله يحسن العوان ديال كل واحد، والله يعوض كل واحد بما حسن ان شاء الله. حمام زوين حتى هو تبارك الله كبير، في واحد اللمسة بلديه زوينة. كيف ما شفنا في الاول ديال الفيديو، يعني شفنا صالون موراها جليسه، بيت صغير، شفنا بيت النعاس، حمام و douche و la cuisine. نعاود معكم التفاصيل. هاد الشقة هادي جات في سيدي مومن جديد، حي الدومه، إقامة نور سيتي، من السكن المتوسط، الطابق الرابع، إقامة محروسة ليل ونهار، فيها ال parking وقريبة من la piscine، تابع نور سيتي، قريبة من جميع المرافق العمومية والخصوصية كذلك. فيها 72 متر تبارك الله، المساحة كبيرة، ثمن 52 مليون قابل للتفاوض. اللي مهتم بهاد الشقة هادي ولا باغي يشوفها او لا باغي يعرف معلومات كتر عليها يتواصل معايا في هذا الرقم هذا 06 79 41 16 15. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو جديد على قناتنا وقناتكم عالم ايمان وسارة. خليتكم على خير.